السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد من قناة يوسف جيمر. اذا اليوم غنلعبو بلعبة سوبوستر في الحلقة 9. اذا كنتمنى تعجبكم وهيا لنبدا. كما العادة لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر اللايك ليصلكم كل جديد ان شاء الله، ولا تنسوا التعليق. وهيا لنبدا. بسم الله. اذا نسيت ما قلتلكم اليوم غناخدو هاد الجوج 3 تسوا 115 و 120 3 تسوات و 5000. اذا بسم الله. اذا الشخصيه غنديرو هذا فرانك، ناخدو هذا ولي بلونش، ناخدو شي واحد يكون زوين مزيان. ناخدو هذا. وهي بسم الله على تبارك الله. إذن 1 2 3
إذا إلى اللقاء في فيديو جاي إن شاء الله. وكما عادة لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لكم كل جديد، وإلى اللقاء.